السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وكنتمنى تكونوا في صحه جيده. بالنسبه اليوم عندنا كتشوفوا هذه الكميه ديال الليمون المندرين. نتوما لكم الاختيار، انايا درت هذه الكميه بالنسبه للعائله. غادا نصوب لهم هادشي. انا غير بجوج دراهم شريت هاد الليمون هذا. هنا عندي واحد الكميه ديال 3 كيلو طلعت لي ب5 دراهم، وهانتوما غتشوفوا كيفاش الطريقه